فاكهة احنا بناكلها وبنحبها قوي، البذور بتاعتها بره مش جوه. الفراولة البذور بتاعتها بره. ولا لا طب ايه غير الفراولة؟ طب هو اللي موجود بره في الفراولة دي بذور؟ لا صح. ايه طب انا بسألك اللي موجود بره في الفراولة ده بذور اصلا؟ ايوه. يعني انا لو عايزة ازرع فراولة باخد البذور اللي بره ولا بيبقى فيه حاجة من جوه؟ لا من بره. من بره. متأكدة انت من الموضوع ده؟ انت مش شاكيني من نفسي. انا بشكك الناس عشان انت لو متأكدة من اجابتك هتصري. فراولة. الفراولة. طيب ايه هي الفاكهة اللي البذور بتاعتها بره مش جوه؟ بره مش جوه؟ في فاكهة احنا بنحبها وانت اكيد بتحبها، البذور بتاعتها بره مش جوه، ايه هي؟ طب انت ما تقولش حاجة بقى. ايه الفاكهة اللي بذورها بره مش جوه؟ ايه؟ تعرفش برضو؟ انت بتحبها وهو بيحبها. ما بحبش الفواكه اصلا. طب اقربها لك. حمرا. حمرا؟ لونها احمر. ايه الحمرا؟ لونها احمر يعني. طب ماشي. انت بتقولي كلام غريب الصراحة. المهم ماشي. الفاكهة لونها حمرا، انت دماغك راحت فين؟ استنى يا تيتو ساعدنا اي حاجة. يخرب بيت ابوك ما فيش منك لازمة كده. قرب شوية. طيب يا ابني فكر. فاكهة البذور بتاعتها بره مش جوه. معرفش برضه. لا انت بتاكلها وحمرا وسهلة. حمرا؟ وبتاخدها كمان في الجغرافيا. كمان؟ بتاخد البطيخ في الجغرافيا ازاي انت يعني؟ اكيد مستر احمد رفعت قالها لك، مستحيل ما يكونش قالها لك. ما انا اقول لك على حاجه، انا بحضر جغرافيا بس ما بحضرش جغرافيا. انا شديت حيلي بس في المراجعات. طب ايه الحاجه اللي لونها احمر اللي بتاكلها اللي بتلاقي البذر بتاعها بره بيبقى شكلها حلو؟ ايه ده؟ ما اعرفش. مش عايش معانا؟ ايوه ايوه مش عايش معانا. يعني فاكهه. ايوه فاكهه. قوطه يا القوطه البذره بتاعتها بره. ايوه بيبقى فيها بذره بره. لا مش. انت بتسال مين؟ صاحبك مش عارف. طب ايه؟ ما انا ما اعرفش برضه، ادينا حاجه في المتناول كده. فاكر ايه هي الفاكهه اللي البذور بتاعتها بره مش جوه؟ فاكهه بذورها بره مش جوه. ده غلط الموضوع ده. فاكهه بذورها بره كله جوه. هو ايه اللي كله جوه؟ البذور. انت مش بتقولي بذورها بره؟ ايوه انا بسالك، انت بتقولي ما فيش الكلام ده. لا ما قلتش كده، لسه هقول. ايه بذورها بره؟ اقرب لك الدنيا. كلنا بنحبها. اديني هنت. ايوه وحمرا. كلنا بنحبها وحمرا. فاكهه هي؟ والله فاكهه. ماشي. ايه طيب مش عارف الصراحه. لا انت بتاكلها كتير. انا ما شفتش حاجه بذورها بره دي. لا طب ايه الحاجه الحمراء اللي انت بتاكلها تبقى حلوه كده ومسكره؟ ايه الفاكهه اللي البذره بتاعتها بتبقى بره مش جوه؟ دي انا عارفها. ايه؟ فراوله. صح؟ غشيتها. والله ما غشيتها. بامانه. والله ما غشيتها. بالله عليك. قعدت افكر كده قلت مفيش غير الفراوله. بالله عليك. طب ايه غير الفراوله؟ هي في حاجه تاني؟ لا ما انا دماغي هي فراوله. في حاجه تانية غير الفراوله؟ طب ايه؟ انا بسالك، مش انت قلت فكرت وجبت الفراوله؟ الفراوله بس. فكر وجيب حاجه تانية غير الفراوله. ما فكرتش لبعدين. لا طب فكر يلا. فكري معايا. لا انا مش بفكر، انت فكر. ما اعرفش. انا بنزل اسال اسئله. ما اعرفش غير الفراوله. الفراوله بس؟ بس. طيب